السلام عليكم، ان شاء الله عليك عطيتكم مليح. نهار هاد الكسيسو بالتفايه سويا زيد ايه كاش تبارطاجي خدا كامل يخالي دا كيلو نسيسو دا الزداد اللي خصك نتوني موزوان يخوني تجا ندير وسط نشد خونا الزداد اسكر كاس نزجت طريقه هي تصبحان تورس قشاي كما تبزوزوي هذا السيت خازجتني مره اسكر ملح على حسب الذوق صافي غادي نخدمو غادي نخبز غموض على السيف خزجتني مره صافي زجتني ثلث فيس كلشي يا الصفر كمان امون اليوف ثماني مرات انسو هي هذه القيمه مني تبزوزو يتغمي بور يقربوزن حيت زجتني قاعه توضا بسيسو توضا مره صافي خصو فخت لوخا اتحازه خاص واش تخيا زيد صافي سيسو نقات يوف الصفايخ مره تعرف مسكي خزجتي تفرورو دغيان يفسوس الصفايخ مره انا نوان ديت وعمض صافي الصفايخ هذيك بسيسوس صافي السيسوس نقا منوان بسم الله نسكر كلشي بسم الله هذا سكر كلشي بسيسوس هذا السيسوس معاك سي اكسي خابين سيسو صافي خاص قبا خاص دي فوا يجن 10 مينوت تعاود صافي سويت الطميطه اللي خدات الحمام هذا خزجت الزيتون نزجت البوياطه حيت نكري لها صافي غادي يا زيد يمكن داير 2 كيلو يا زيد مغشوي هذا الصاصه شويه نمرح شويه نجمرح على حسب الذوق يا تخرج بصرين تيمقانين لكن سي عارق نيمير يا زبيت لنا هذه مولغيان باش نسيت خزن جيت ناني كيخ نقرا كاش تنجشت الزبده شويه نسكت شمراكش غادي دار كيلو دوزيام نجبسر بصر داز دامو j'ai des oignons 1 kg et demi à peu près des oignons une cuillère de beurre une cuillère 2 cuillères à peu près de l'huile végétale voilà cremon l'huile ça y est après نحرج في راجع تاعي شوف نجمرح حتى نمرح الصوص نجمرح ان بو دسال اسكر القوام حيت تعجبني القوام تاع راقي كيدز اسكر نجيت مزيان شحرا غرشان بوافغ نوار زيد نجيت الكركم والمسكات جوستي شويه شويه زعفران شويه مارس الحانوت مسخن خلاص مسخن يضربي صافي خاوخمو مليح تحرشف بس كيغوتو معطيش صافي ازج هادي ندير خالص عادي صاني خانه صافي هاكا تيتعرق ديك النار بصردني في السين يتعرق لا مامطو لي زيبيس وصاني هو مال الاخر غادي يعرق مليح
تاع البصل غادي فسي مرة غادي صاني خامر غادي عرقي البصل. البصل ني خاصها يتشنج هكاك يتعرق عاود يحبس نغاس غير شويه نشطح نجمرح صافي نبوط سال البصل اونيون. Et là, les faits, excusez-moi, j'ai pas dit en français, j'ai mis le poulet à peu près 2 kg et j'ai mis des épices. J'ai mis poivron noir et curcuma, un pot de curcuma, un pot de poivron noir et un pot de colorant alimentaire et un pot des épices spéciales poulet. Je mets un petit peu, c'est pas obligé. C'est les poivrons noirs et un pot de cumin et un pot de paprika, un pot de curcuma, une demi-petite cuillère, c'est bon, assez. Et moi j'ai rajouté des épices spéciales couscous, et je l'ai ramené du Maroc l'année dernière. Et il s'appelle le msakhan. Je ne sais pas comment il s'appelle en français. C'est un mélange des épices que j'ai mis dedans. Ça y est, je laisse comme ça jusqu'à que ça sera cuit. Après fouad couscous. Elle a déjà cuit la moitié. Voilà. يجبو العاود تحسو je mets à peu près 2 cuillères à soupe de beurre. نكون جايين الزبده صافي كنصيفط المقار تاع البسي. نسكر شويه كمون à peu près un grand verre d'eau, un grand verre d'eau à peu près. Casser moi je fais comme moi على خربين كسكس نسيو عليه صافي غتخلط مليح مو غتخلط سنساليو صافي. Je remets la deuxième fois. Deuxième fois. Et je laisse encore à peu près 15 minutes. Après c'est bon. Au départ, il y en a qui fait 3 fois, 4 fois, 5 fois. Il y en a qui fait juste une fois. Au départ, moi j'ai mis 2 fois, c'est bon. Je mets le couvert et je laisse encore un peu de un peu de coriandre et de persil plat. Voilà. الحمص شوية من الحمص un peu de pois chiche. Les petits pois, فين الزيزاوين كوران تاع البصرني ماري ويفسي راكم يفسي هذا سكخام انا صاني شويه نومان سكخ الماء جميع بوت باش نسقى انا شويه نومان ريترو
صافي غتشهدي هاك خضروس نص السمن دازت بيازه ديال الشناه صافي. خاصك باخا عليهم حتى عليهم غازناق البصرني طفاريني هو غير ما تعرف شويه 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 حتى عليهم. خاصك ما يكونش جايين السكر يدير يزيد التصوير يحرق صافي. لو غتشوف هذه كراميليزي مو حتى عليها قبل زكوار شويه شويه خاص دير شويه من الزبيب دير كمان ديال كاسه تخلي ميكرووند هاك 2 مينوت اليوف ما لا غاش نترو وقت الجنده اليوف قبل خليني خديت ديك كاسون نتوما من في الغاز ديو تاع الاستفاق صافي هما كون شفت تخدي ميكرووند 2 مينوت مع الاستفاق يتسخ صافي. نلقى في كان يوف دير فيه فيكا يكزي باش غادي يعرق شويه مره وانا البصر مشبسي تنقص الغاز صاني شويه باش هذيك كراميليزي حيت هو صافي مي غيعني شويه تاع قبل زكوار صافي هو صافي. البصر ني الزي باقي عارق فرنت هو يطاس قبل زكوار خاصك شي غاز الجاف واخا غادي ويا زيت سيسو صافي. هذا عافيه هذا عمر خيط بسيط صافي. السوق في موان على حساب من السفر خاصك لاصوص ويا زيد مره حيت تجي على حساب كسكس وهذا تجي على حساب من هاد الخسيسو كرشي واخا صافي. السفر بيان السفر مليح مو تاع لي سمار باش سقان كما خنص هذه مليح السيسو شناهي الطاس نشفت في الدار احسن سيسو غريض واقع ماني سيسو يا زيد تستقدر الماء على حساب سيسو تستقدر ويا الطاس باش يقيم باش مراه هي تسدير الطاس طاس سبحان وي تعجبني احسن سيسو تعجبني واقع ماني سوني بارطاجي خدي كيتشنت صافي. واخا في الديكور خديت التبسيط واعر عمر خديت التبسيط صافي. ساعد نخمو مره البصرني قاف ايوا صالح شنو تشهي والله صافي. خلاص يا سيد صافي طعمه ديال السنجارين الزواق انهم يتعجب متجارين هو تزد الصباح همو صافي. بقيت كيما سيلا ننسى الطابله غنفنش نتمنى ان شاء الله يعجبهم ان شاء الله يعجبش نتمرن سويا كير سيد فاصو باش تكر
مشى سكير السنخره تقنت ميكوري جن الطريقه مشى سيتا كيتفغ ديال الدطاسه سبحان مش سيسو يغاري يعز احسن سيسو يغاري دوا سيسو غامو يقويا زيد ضرب صار تنيفين مشى سقانا حيماز يستعدن تسكنتر ماقي شنا يذكر ويفسو الشاي الطاس على حساب سيسو ها نقاد تمني ان شاء الله سويت ماش تعجب تمني تابونيو على شانينو اذا تجنت ماكسيموم لايك ما يعجبش انت يا ثورتنا ان شاء الله بسلامه.